وانت داخل معسكر ربع المنهج مش زي ما انت خارج منه. وانت داخل المعسكر هتبقى حاجه من الاتنين: طالب كان معانا بيذاكر اول باول، يا طالب نص نص في اللي فات، او ما يعرفش عن انجليزي حاجه حتى لحد دلوقتي. لو كنت من اصحاب الحاله الاولى فانت داخل مذاكر الثلاث وحدات وخارج وانت لامم كل افكار الثلاث وحدات ومتدرب عليهم كويس جدا ولامم كل الافكار المهمه. ولو كنت من اصحاب الحاله الثانيه انت كنت نص ونص في اللي فات، اللي هو اول ثلاث وحدات يعني، او ما تعرفش عنهم حاجه حتى. فانت داخل المعسكر هنعتبر انك ما تعرفش عن الانجليزي حاجه حتى، فهنلم اول 3 وحدات من تاني شرح وحل، وهنراجع السكيلز وهنتدرب على قطع الفهم والترجمه. فهتبقى خارج لامم كل اللي فاتك كانك حاضر وبتذاكر معانا من اول السنه. وبرنس كمان في السكيلز وفي قطع الفهم وفي الترجمه. وخد بالك دول ما يقارب نص درجات امتحانك اخر السنه. على ميعادنا يوم السبت الجاي 19/10 باذن الله على منصتنا. انتظرونا وهنكسر الدنيا. بقول لك ايه، ما تنساش تشترك دلوقتي. سلام.